رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا. رواه البخاري. يا إخواني الكرام، واجب الاحترام. فالآن أبين لكم أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم. والأخلاق منحصر في 3 أقسام. الأول أي الأخلاق الكريمة، وهو إذا الرجل يسبك فسب بمثله، كما قال تبارك وتعالى: فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم. وهذه الأخلاق خاص لعوام الناس. وثاني أي الأخلاق الحسنة، وهو إن كان شتمك الرجل فأنت فاعف عنه وتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين. وخاص للأنبياء إلى آل محمد صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم مختص بالأخلاق العظيمة. وثالث أي الأخلاق العظيمة، وهو إن كان الرجل يسبك ويشتمك ويعتدي عليك فأنت فاعف عنه وأحسنه، كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم إذا رموا الحجارة أهل الطائف، والنبي صلى الله عليه وسلم دعا لهم وهو يقول: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. وهي بالأخلاق العظيمة، وهي خاصة للنبي صلى الله عليه وسلم. فنحن نريد أن نأخذ أخلاق النبي صلى الله عليه وسلم، أي الأخلاق العظيمة. وآخر الدعوانا أن الحمد لله رب العالمين.